بصح شوف، تقدر لهم غير الدولة تاع الجزائر برك. هات ولا هات ولا كيف راهم مستفينهم، مكتفينهم، مدينهم. هات ولا شوف اخويا، يحسب بابا باسل يحسب راهي حتى للقدام. خلاص، اصبروا نزيدو نقدموا لهم. راكم تشوفوا فيهم وراهم والله يا راجل. شوف كيف دايرين عليهم ال rideau ات. ها بومو يحل ال rideau، شوفوا ايش ترى. كثر خيركم الجزائر وعمي تبون، بارك الله فيك يا عمي تبون. بصح يقدروا لك هذوك راحوا، هذوك ما شافوهمش اكيد. والله مزيان ينتو سوالين. هذا.